السلام عليكم متابعيني الاعزاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ اليوم جبت لكم واحد الفيديو تقريبا جمعت فيه سيمانه كامله، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. فلوغي هنايا كيبدا من بلايا، وهنايا مشينا جهه السور المعكازي، دخلنا واحد المحل شنقول لكم فيه الحوايج مزيونين غزالين، حوايج محترمين، حوايج واسعين. واللي عجبني بزاف بزاف هاد الحانوت كيساوي صراحه. جيت انا وجارتي جينا نشوفو، قالت لي غتاخد شي حويجات، قالت لي يلا مشي معايا باش تختاري لي وشوفي شنو كاين في السوق. قلت لها واخا حتى انا ماشي لداك البلاصه غندور شويه. ايوا دخلنا لهاد المحل صراحه عجبني بزاف، وحتى الثمن زعما يعني بالنسبه للبلايص اخرين شويش الثمن ناقص. انا تقريبا كيساوي غير 100 درهم كما كتشوفوا الثمن ها هو هنايا قدامكم. صراحة المحل عجبني بزاف، وتقريبا الجارة ديالي تقدات كتر من حاجة، قمايج، خدات كسوة، خدات جوج سراول. زعما صراحة عجبوني بزاف الحوايج هنايا، وحتى الالوان هاد الفترة والحاجة زوينة صراحة عجبوني. نخليكم تشوفوا هاد اللقطات وغنرجع لكم ان شاء الله. من بعد ما صاحبتي دخلت تقيس كساوي انا كناخد واحد الدوره في المحل نشوف شنو كاين. صراحه اللي عجبني بزاف الثوب زوين صراحه، مبرد. الاتويبه صراحه غزلان. هنايا انا كما كتشوفوا كنقدم لكم التحيه لجميع المتابعين ديالي الاوفياء، وكنقول لكم راه بكم كنزيد نقدم ان شاء الله، وبكم كنزيد كتشجعوني بالوجود ديالكم الدائم. الصراحه هنايا شي حويجات غزالين، هانتوما غير بعويناتكم غتشوفوا غتحكموا. صراحه انا خديت الاذن من مول المحل، ما اعترضتش حتى نهائيا، قال لي خدي راحتك، المحل محلك. شحال ضحكنا، قلت له من المحل ديالي اذا غنهز اللي بغيت، قال لي غير هزي. والله كان نهار زوين زعما صراحه، هاد النهار كان غزال. هذه هي الدخله ديال المحل، هي جات حدا السور المعكازي. هنايا صورت المحل من على برا. هنايا خرجنا شويش من بعد ما سالينا وتقدينا اللي بغينا وداك الشيء، خرجنا جلسنا شويش حدا مدافع، وتبارك الله طنجة ديما منوره، ديما غزاله وديما عامره. ودابا فتره الصيف كما كتشوفوا معايا كلشي خارج، كلشي متع بالتبارد. بعد ما سالينا من السور المعكازي هودنا في حالنا، وهنايا في البحر كان نهار اخر. خرجت نطريط، كنت هنايا غير بوحديتي. صراحه كان نهار زوين وغزال. تقريبا جيت من بني مكاده حتى البلايا على رجلي، جيت كنطريط وقلت هاد النهار غنجلس هنا وغنشاهد معاكم الغروب كما كتشوفوا معايا. صراحه كان الجو زوين وغزال وممتع يعني. هنايا ما بعد يعني خرجت هنا، قلت غندخل شويه حدا البحر. دخلت في الرمل كما كتشوفوا معايا. لقيت تبارك الله شي د الحمامات ما شاء الله. في هذه الفتره يعني صافي الناس كانوا خرجوا من البحر، يعني تقريبا كانت شي 8 د العشيه، والناس صافي بدا كيخووا البحر، يعني ما بقاوش الناس بزاف. انا قلت غنجلس شويه نشاهد الغروب معاكم.
صراحه كان الجو غزال ومبرد، يعني كانت الشميشه مشات، وكما كتشوفوا معايا راه